للتين الشوكي، وغادي نخلي سي نبيل عياشي يقول لكم على السميه ديالو بالدارجه. صباح النور. صباح الخير جميعا. علاش نتكلموا اليوم؟ الهنديه، الهنديه، الزعبول، اكناري، الكرموس الهندي. الوغ نعاودوا، كاين التين الشوكي، كاين بالفرنسيه لا فيك دو بارباري طبعا، الهنديه، الزعبول، ياك الزعبول، الكرموس، اكناري، الكرموس الهندي، الكرموس الهندي، اكناري او البيليس. هذه ما فرنسيش. وهي دي زيدها البيليس، هي نبته من الصبار تتكبر في الاماكن الجافه، فاكهه لذيذه جدا، لكن يقترن اسمها غالبا بالامساك. فوائدها عديده، والى ولات يعني موضه عند الغرب. تتعرفوا السي نبيل عياشي بان الغرب ولاو تياخذوا من عندنا كل ما هو تقليدي وتراثي في عالم ديال الطبخ المحلي، وحنا ولينا تناخذوا للاسف هذاك الشيء ديالهم. فاليوم بغينا نعرفوا معاك سي نبيل عياشي شنو هي الخصائص ديال هذه الهنديه، هذه خصائصها الغذائيه. فعلا فالهنديه هي داخله في الاغذيه الان اللي دارت ضجه عالميا، بحيث ان الكل الان اصبح تيهضر على الهنديه. تيهضر عليها ماشي من فراغ، لان الفوائد ديالها هي فوائد عديده، فوائد كثيره ومهمه. ملي تنقولوا ان الكل صبح تيتحدث عليها، يعني مجموعه ديال الدراسات الان صبحت تدار على الفوائد ديال الهنديه. فالهنديه الان علميا مثبوت على انها تعتبر من بين الاغذيه المقاومه للسرطان. الحمد لله ان المغرب يعني هنا داخل في الخانه ديال البلدان اللي فيهم الهنديه، يعني مجموعه ديال البلدان فيهم بزاف ديال الاغذيه اخرى اللي ما فيهمش الهنديه. الهنديه الحمد لله باقا داخله في الاغذيه اللي تتكبر بدون مواد كيميائيه. هذه النقطه الاولى. جميل. النقطه الثانيه ان عندها واحد الغشاء على برا اللي هو سميك، اللي تيقيها من مجموعه ديال العوامل اللي تقدر تاثر عليها. ولكن انا تنظن بان المغاربه باقي ما تستهلكوش الهنديه بهذيك الكميه اللي خصها تستهلك. الحمد لله. وي لان شتي لا سميره، انا تنقول بان الغذاء مستقبل، غذاء المستقبل بين الأغذية ديال المستقبل هو الهندية. يعني الهندية علاش؟ لأن موجودة أولا حيت موجودة حنا عندنا موجودة في المغرب، ولكن عالميا راه ما موجوداش. الآن الضجة مديورة. عرفتي الزيت ديال الهندية شحال تيسوى؟ مليون فرانك، مليون لتر. بصح غير لان صعيب باش يتجبد، ولكن الهنديه باش نذكروا الزيت ديال الحبات الهنديه. فالهنديه هي قلت بان بين الاغذيه اللي ما تحتاجش مواد كيميائيه الحمد لله. الهنديه الان الكل تيتحدث عليها. الان الا دخلنا الانترنت ودرنا فيك دو باباغي ولا درنا الكاكتوس، نلقاو بان عالميا الكل تيتحدث عليها. علاش انا قلت بان هي غذاء المستقبل؟ لانها تقي من مجموعه ديال الامراض، وعلى راسها امراض العصر، وحنا غادي نشوفوا الفوائد ديالها. هذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه انها ما كايناش في العالم، ما كايناش بزاف ديال الدول اللي فيها الهنديه. كاين هنا، كاين المكسيك، كاين المغرب، وكاين شويه في ايطاليا الى اخره، ولكن الكل العالم كله تيقلب عليها باش ياكلها. صحيح ان كاين هناك مجموعه ديال الانواع، كاين هناك مجموعه ديال الاصناف ديال الهنديه، ولكن المغاربه خصهم ياكلوا الهنديه. الحمد لله حنا راه باقا عندنا رخيصه، 10 ريال ولا درهم الوحده. طلعت هذا العام. هي جايه راه درت معها في التليفون. تتسنى الحلقه باش تجي. جميل. كنا تكلمنا على الافطار وقلنا بان الفواكه ضروري خصها تكون في الافطار. تكلمنا حتى على الهنديه. كاين بزاف الناس اللي تيفرقوا الصيام ديالهم بالهنديه، وقلتي بانها شيء ماشي مضر. شيء مفيد، لان هي عندك هي والعنب تيبانوا حتى تسخن الشمس. اكثر من هكا. وباقي عاد بدات، عاد قالت بسم الله. فملي تسخن الشمس عاد تيبان العنب بزاف وتتبان الهنديه بزاف. فالفوائد ديال الهنديه اشنو فيها هذه الهنديه؟ القيمه الغذائيه الكبرى والمنافع المهمه اللي كاينه في الهنديه. وكيف ما قلنا بالنسبه للعنب، قلنا بان كل غذاء عنده واحد الفائده ديالو، ولا عنده واحد المكون غذائي اللي تيميزو على الاغذيه الاخرى. فالهنديه الفائده الرئيسيه اللي فيها هي انها تحتوي على نسبه مهمه من الالياف الغذائيه، وهذا هو اللي تيخليها تلعب دور الوقايه من المشاكل ديال السرطان، وخصوصا سرطانات الجهاز الهضمي. هنا ملي تنهضروا على المكونات الغذائيه، هي فيها تقريبا نسبه كبيره ديال الماء تتعدى 80%. ما فيهاش بروتينات، ما فيهاش دهنيات، ولكن فيها سكريات وبنسبه قليله. شفنا العنب قلنا ما بين 18 حتى 20%، الهنديه فيها غير 10%، ولكن فيها تقريبا 4% ديال الالياف الغذائيه.
فهاد 4% ديال الالياف الغذائيه تتخلي على انها تتلعب دور مهم جدا في الوقايه من مجموعه المشاكل، وكيف ما قلت سرطانات ديال الجهاز الهضمي، وكذلك مشكل ديال ارتفاع نسبه الكوليسترول. بالاضافه لهذا فيها فيتامينات اخرى، فيها املاح معدنيه، وعلى راسها الملح المعدني المهم، على رأسها خصوصا المادة ديال البوتاسيوم. فيها كالسيوم كذلك، فيها حديد، فيها مغنيسيوم، فيها فوسفور، فيها زنك. ولكن احتواء، انا تنعاود نقول احتواء على الالياف الغذائيه، هذا هو راس مالها الا بغينا نقولوا بالعربيه، لان فيها مجموعه ديال الالياف الغذائيه بحال اللينان، لا سيلولوز، ليميسيلولوز، فيها مجموعه ديال الاحماض الامينيه النباتيه، بالاضافه الى فيتامينات ديال المجموعه باء بحال فيتامين بي 1 وفيتامين بي 3. فالتناول ديال الهنديه، الناس خصنا نعرفوا بان فصل الصيف، شوف سبحان الله، الاغذيه اللي كاينه في فصل الصيف كلها اغذيه تقي من واحد المشكل اللي السبب ديالو اللي تيكون بزاف في فصل الصيف. اشنو هو؟ مشكل القبض. علاش؟ لان فصل الصيف اختي سميره هو فصل الفواكه ماشي فصل الخضر. تلقاو الفواكه بزاف وعامره بالماء، وعامره بالماء. الخضر فيها الياف غذائيه بشكل كبير، نعم حتى الفواكه، ولكن الخضر فيها اكثر. لهذا ملي تنجيو نشوفوا ان العنب، التواجد ديال العنب اللي فيه الماء والاملاح المعدنيه ونسبه الالياف، الوجود ديال الهنديه اللي فيها نسبه مهمه من الالياف، وكأن الله سبحانه وتعالى تعطينا هذه الاغذيه غنيه بالالياف تعويضا للالياف الناقصه اللي تجينا عاده من الخضر، لان حتى الاستهلاك ديالنا ديال الخضر في فصل الصيف تيقل بشكل كبير. اكيد. فهذه اغذيه، التناول ديال الهنديه راه نقدروا نتناولوا 10 15 هنديه استاذ، في ولكن النهار، هل ماشي مشكل. تتكلم للناس تقول لنا بان الفاكهه ديال الهنديه فيها الماء بكثره، فيها الالياف بكثره، كيفاش تجيب القبض؟ تجيب قبل لما عرفناش كيفاش نتناولوها. كيفاش خاصنا ما نتناولوها؟ خصناش نتناولوها على المعده خاويه. هكذاك. هذه النقطه اللي كاينه، ان خصنا ناكل شي حاجه عندنا كل الهنديه. وهنا الناس القدام اش كانوا تيديروا؟ ملي تياكل الهنديه في الصباح تياكلهاش بوحدها، تاكلها مع الخبز. من بعد الا كليتها وانا واكل ما عنديش مشكل، يعني فطرت مع 10 ل 11 غناكل الهنديه، ولا تغديت مع 4 ل 5 غناكل الهنديه، غناكل 15 ولا 20 حبه ما عنديش مشكل. يعني الناس كاين اللي تيشرب معها الماء بزاف زعما باش ما تجيبش القبض. مزيان ماشي مشكل، غير هو خاص الناس الشيء هذا. دابا حنا راه ماشي ضد الماكله، حنا ماشي ضد الاستمتاع. شتي مادام كاين دوك الكرارس الهنديه في الطريق، خاص الناس يستغلوا ويستافدوا. شتي بانت لي كروسه غنحبس الطوموبيل غنهبط غنضرب الهنديه. مشيت تندور انا وليداتي ولا تنتمشى بنت لي كروسه غنوقف ونضرب الهنديه. مشكل ديال النظافه ولا شي حاجه، علاش؟ لان كلشي لداخل. هذيك الساعه تتحل كلشي لداخل صافي، طريه مفيده، كلشي فيها مفيد. لهذا فالاستهلاك ديال الهنديه خاصو لان الهنديه هي كذلك غذاء اللي ما تيبقاش مده طويله. تيجي واحد الشهر ولا شهرين ومن بعد تيمشي. ولكن تعطلات لنا هذا العام. تتفق معايا ولا لا؟ اذا يمكن حيت حشتيها يقول عليك. لا حيت ولفنا دائما في رمضان تكون الهنديه. دابا وشيري تعطلات ولا رمضان اللي جا بكري؟ تيقول لي المخرج تاع عبدو حداد بان راه كاين الهنديه راه خرجت، انا باقا ما بانش ليا، انا نمشي نقلب عليها اليوم السي عبدو حداد صافي. الوغ الحيله اللي غادي نقدم للمستمعين اليوم هي تخص الهنديه كاينه طريقه واحده للاكل ديالها، ما كاينينش ثلاثه ما كاينينش اربعه، نقي وكل ياك. كاين ولكن كاين مؤخرا شفنا بان كاين عصائر بالهنديه. نعم. والعصير ديال اليوم سهل جدا جدا جدا، يكفي فقط دير الهنديه وتعصرها مع شويه ديال الليمون. الهنديه بالليمون. الهنديه بالليمون، تنظن بان سي نبيل عندك شي اقتراح اخر. الدرق الهنديه حتى هو تيدير عصير، حتى هو تيتكال. يعني هذوك لي بالم، هذوك لي راكيت تنحيدو منهم الشوك ديالهم. هذوك مفيدين بزاف. كنا شفنا مع الشيف هادي في صباحيه دوزام انه دار لنا بهم، كنطيبناهم كاريمون. الوغ هذوك كاين اللي تيديرهم كونفيتور، مي ما كنتش عارفه عصير. تيداروا بحال كورنيشه، تيتخلوا. يعني هذوك اللي تيدار هذيك الدرقه ديك لا راكيت تتحيد، خصها ما تكونش شارفه ملي تتقطعها تيولي فيها السلوكه لداخل، هذيك ما خداماش، خصها تكون شويه طريه. الوغ تتغسل، تتحيد ديك الشوك، تتحيد واحد الجلده رقيقه بحال جلده العنب، هي باش الا كانت شي شوكه تطير معها حتى هي هكذا. بعد تتقطعوا اون راميل. الوغ هذوك لي راميل تتقطعوا من بعد يا اما تيتقطعوا، تقدر تقطع حتى بتيدي وتحطها في لا سالاد، او لا تتقطع هذوك لي راميل تديرهم في قرعه، تدير عليهم زيت البلديه والخل او لا الحامض، وتتسد القرعه
ولا الخل ديال العنب. الوغ تتخليهم اشاك فوا تتبغي تولي مرقد بحال كورنيشون ولا بحال ترقدوا فلفله ولا ترقدوا الزيتون ولا شي حاجه، ياكل الزيت وتبقى عندك العام كامل. الوغ والمنافع ديالها تتبقى تتحافظ عليها، لان هذه فيها الياف غذائيه مهمه هذيك لا راكيت. ايوا سيدي الله يعطيك الصحة. إذا ديروا العصير ديال الهندية بالليمون، فقط أنكم تاخذوا الهندية تنقيوها ديروها في طحن كهربائي معها واحد الكمية ديال الليمون، طحنوها تصفيو هذوك العظيمات، والعظيمات ما يلوحوهمش. لا ما بالعكس، هو هذاك هو راس المال. هذوك راه هذوك هما كل شيء. مليون فرانك هذوك هما كل الزيت شيء ديالهم، الليتر الزيت ديالهم، وطبعا لي لاميل ديال لي راكيت ديال اولا هذوك الدرك ديال الهندية. الدرك ديال الهندية نعم. نقيو ونحيدو هذيك الغلاف الرقيق اللي فوق منها، نعم. نقطعو ونخلوه بزيت البلدية والخل. بالصحة والراحة. شكرا لك شكرا. سي نبيل.